يعني بس انا بدي اعرج على موضوع. نعم. يعني هاي الهجمة الكبيرة اللي يقوم بها الاخوان، يعني شنو ماكو فرق، يعني ماكو اتحاد وماكو الشعب العراقي كله يريد الفرحة ويريد الفريق يفوز، لكن الحمد لله والشكر تعادلنا، وبعد عندنا امال كبيرة، واحد يريد يطلع علينا مظاهره، واحد يريد يطلع علينا، انا هاي كلها ما تهمنا، يهمنا يهمونا بلدنا، فنطلع على السياسيين اول شيء ونطلع. كابتن، السياسة فد شيء والرياضة شيء آخر. أنتم كان من المؤمل أن تفرحون الشعب العراقي، لكن وكثير طالبكم الجمهور الرياضي بإقالة الكادر التدريبي ولم تستجيبوا. لكن هاي اكو كم واحد ينبح مع كلته، يعني الشعب العراقي كله انتقد البارحة، توصفه بالينبح. نعم. الشعب العراقي كله انتقدكم البارحة، توصفه بالينبح انت الآن على الجو. الشعب العراقي كله نخلي على راسنا، لكن هاي اكو كم واحد ينبح معك، لكن هاي اكو كم واحد ينبح معك، لكن هاي اكو كم واحد ينبح معك.